السلام عليكم، كي دايرين بناتي؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا على خير، والله يجعل ربي يسهل امركم، واللي عندها شي امنية في قلبها الله يفتح ليها بيبان الخير. واليوم بناتي عندنا الشميعه ديال حمو، الشميعه ديال ميرا. صفوا نياتي، النية ديالكم اللي هي بغات ديال سيدي حمو ها شميعتها، اللي بغات ديال ميرا ها هي. صفوا النية ديالها، كل اش كتختار من اللون من سيدي حمو الغزار، ميرا الحارتيه، وطلبوا تسليم ومرحبا. حنا غنبداو بالجزار. بسم الله ونتوكلوا على الله، النبي رسول الله، ولا اله الا الله محمد رسول الله. الجزار سيدي حمو مول القرنه، مرحبا. طلبوا تسليم بناتي وصلوا على النبي ومرحبا بناتي. الجزار سيدي حمو مرحبا، حنا مسلمين ليكم. مالين الشمعة الحمراء، طلبوا تسليم. اللي هي مهمومه ومغمومه وقالت لك كنتسنى فالي اشنو غادي يكون فيه، فالك فال الخير وفالك فال الربح وفالك فال الرجوع بينك وبين الحبيب، وفالك فين في كان داز عندك فيه مشاكل بينك وبين حبيبك وتخاصمتو، كتقولي واش غادي يرجع ولا ما يرجعش. هاد السيد اناني ونفخه ما كيرضاش، وبينك وبينه طريق، غادي يرجع يدور تاعيا وغادي يرجع وغادي يكون خير وغادي يكون صلح وغادي يكون الفرج، لانك انت نيه وكتبغيه ومعقوله، وكان كيبغيك وكان كيتهلا فيك، ماشي ما كيتهلاش فيك، ولكن هو الرجوع كاين، ماشي ما كانش الرجوع. الله يجعل ربي يسهل عليك، نويتي ديري شي حاجة الله يكمل عليك، غادي يكون الرجوع وغادي يكون الصلح ان شاء الله. لان هاد السيد ما تلوموش، كان بينه وبين شي وحده هضره وكلام، ما تلوميش، كنقولها مرارا، ولكن غادي يدور تاهي ما غيلقاش بحالك. وهاد السيد مازال غتكون بينك وبينه زواج، وغادي يجي من طريق لطريق، وغادي يكون فرحه ان شاء الله، وغادي تفرحي وتنصري معاه. الله يسهل عليك بنتي والله يفرج همك مولات هاد الشمعة الحمراء. وكذلك الشمعة الحمراء اللي صفات نيتها وكتسنى الفال ديالها، صلي على النبي وصفي النية ديالك بنتي. بنتي راكي بنت الجواد، وشكون اللي عندكم اللي عندها خبيزه ديال رجال الله وربانيه، وانتي كاينين الجواد عطاوك الطبلة، الطبلة كنقولوا البركة، وانتي رفضتيها ولا ميمتك رفضتها، وانتي عندك الجواد وعندك الرحبه ديال رجال الله، وعزيز عليك السيد السادات اولياء الله، تجلسي وتبكي وتعاودي همك، ما لقيتي لمن تعاودي همك، ما لقيتي على من تشكي، قلبك عامر، البيبان طرقوا ليك، الزهر ما عندكش، لانك كتعطي توكلي وتشربي وفي الاخر ما عقلوش عليك، في الاخر من حد ما صومك بانك عمرك ما وكلتي ولا شربتي ولا كنتي مزيانه. الحمد لله ربي كبير، ربي ورجال الله ما غيتخلاوش عليك. مازال بنتي النصر، مازال غتفرحي ومازال غتجي واحد الوقت ان شاء الله يا ربي. نقول لك 3 اوقات، نقول لك 3 ايام، نقول لك 3 سيمانات، نقول لك 3 شهور، الله اللي كيعلم. المهم راه كاين طريق اللي غادي يكون فيها واحد الخير، وشي حاجة كتسنيها في قلبك غتوصلي ليها، والخير راه عندك قدامك، ما تهزيش الهم بنتي. ربي غادي يوقف معاك ورجال الله غادي يوقفوا معاك. راه كيبوها ليا، راه كيبوها ليا، عزيز عليك الضحك والنشاط، وإلا تقلقتي راه ما يجلس حداك حد، الا تقندشتي راه ما يجلس حداك حد، وإلا ضحكتي راه ديال الضحك والنشاط. والله يفرحك، بغيت الله سبحانه وتعالى يفرج عليك ويكون خير ان شاء الله يا ربي. بسم الله ونتوكلوا على الله ونبي رسول الله. مولات هاد الفال حنا غنتقوا فالها، فالك فال خير بنتي، فالك يا العزيبه اللي بدون زواج، فالك يا اللي كماليه العزيبات اللي كتقولوا زواج ما كاينش، العكس. كاينه اللي هي خطبها وتخلى عليها، كاينه اللي قال لها غنتزوج بك وتراجع عليها، كاينه اللي عقدها بكلام ديال المعقول ودار عليه. هاد السيدة اللي عقدك بالكلام ديال الزواج ودار عندك حمو، عندك المانع بنتي. والسيدة اللي تخلى عليك وعقدك ومشى وما بقاش كيدوي معاك وما يهدرش معاك بانه قلبه ما مسلمش. والسيدة اللي هو خرجتي معاه وتشاركتي معاه ورقة الحرام وما خليتي ما درتي معاه، وفي الاخر زاد ومشى خلاك، تعمل ليه السحر من الطرف الثالث. كوني على بال، بطلي وجري. هادشي اللي كنقول لكم العازبات. كاينه واحد السيدة عازبه اللي هي بينها وبين واحد الصديق كتقول لك واش كاين شي خير ولا ما كاينش، وما عرفتش شنو في قلبه، وما كيعاودش اللي في قلبه. عفوا، ما كيعاودش اللي في قلبه. هاد السيد اللي كتقولي ما كيعاودش اللي في قلبه، بغيتي تعرفي شنو في قلبه وانت حيره، ما عرفتيش شنو في قلبه. قلبه كانت معاه وحده وتفارق معاها. هاد السيد مزيان، الله يعمرها دار، غادي يعاود لك اللي في قلبه، غادي يكون خير بينك وبينه، غادي ربي يفرج همك. ما تخافيش. هانت راه تا من الشمعة ديالك تسليم تقلبت، لان غتقلب داك الشغل الخايب غادي يتقلب، وكاين عندك الشغل الزين غادي يكون قدامك، ومازال يعاود لك اللي في قلبه، مازال يفرحك، مازال يفاجئك. ما تبقايش تفكري بنتي، ربي كبير سبحانه وتعالى. نطلب الله سبحانه وتعالى الله يفاجئ همكم. مالية ميرا، مرحبا مرحبا بميرا، مرحبا بميرا الحارتيه. صفوا النية ديالكم. السيدة اللي هي عندها مجمع مع وليداتها وعندها مشكل ديال طابله مخزن، وكتقول لك انا واقفة على الطلاق، واش كاين شي طلاق ولا ما كاينش طلاق؟ كاين. انت يا بنتي باغا الطلاق، الطلاق كاين. وعندك واحد السيد هضره وكلام بينك وبينه ناوي الزواج. هاد السيد عنده سحر بنتي، عنده سحر بينك وبينه. انا كنقولها لك، انت عندك الميمه، والطلاق كاين، لانك عشتي في العذاب، عشتي في المشاكل، وراكي عندك التريكه، وقلتي يخ من هاد الزواج، ولكن انت باغا الطلاق، غادا توصلي الطلاق. راه عندك مشكل ديال طابله مخزن، وعندك الفرج مع واحد السيد راه كيبغيك، معقول ومزيان، ولكن بنتي راكي متبوعه بالسحر. ردي بالك، انا كنقولها لك. السيدة اللي كنتكلم معاها ترد بال. كنشوفوا السيدة كذلك اللي هي عندها طابله المخزن، كتقول لك واش راجلي غادي يرجع ليا ولا ما يرجعش؟ راجلك غادي يرجع. يمكن درتي شي حاجة غتكون بالخير وبالرزق وبالتيسير، غادي يرجع ليك، لان تبعتي بالسحر، والسحر من الاقارب ديالو هو، ماشي ديالك انت، وداروك انت السحره، وداروك ما مزياناش، وداروك وداروك وداروك، ولكن كل ملقاة مع اللي خلقه. غادي يرجعك وغادي يكون الصلح، ولكن غادا تخرج منه شي فليسات غادي يعطيهم ليك. الا داعيه على فليسات غادي يكون نصيبك، غتشدي شي فلوس على طابله المخزن، وغادا تكون فرحه بينك وبينه، وغادي يرجع ليك، ولكن زيري الحبل. انا كنقولها، الله اعلم. كنشوفوا كذلك السيدة اللي هي عندها وليداتها وعندها مشاكل في العتبة ديالها، كتقول لك ولادي ما تزوجوا، ولادي ما وقع لهم والو ديال الخير، الفرح اللي هزاهم وليداتها، وكتقول لك انا من حدي حيه نشوف وليداتي، نشوف بنياتي. بنتي عندك التابعه، وعندك عيشه ساكنة لك في العتبه، وعندك سحر في العتبه، وعندك شي حد قريب لك داخل عندك وكان بينك وبينه نقاش وكيلوح لك السحر في العتبه. ديري التباطيل وحيدي العكس اللي عندك في العتبه، وديري واحد الصدقة ديال الميمه، راه ربي غادي يفاجئها لك، وغادي يكون عندك علام الفرح على شي خطوة ولا شي حاجة وحده في بنياتك. الله يسهل عليك، والله يسهل عليك، والله يفرجها لك. موليه الشمعة هذه ميرا الحارتيه، مرحبا ميرا الحارتيه، مرحبا مرحبا. غادي يكون الخير وغادي يكون الفرج وغادا تنصروا. اللي هي صفات نيتها وكتقول لك نتسنى فالي شنو غيكونوا، عندك الغمة في قلبك ومهمومه وباكيه وشاكيه، غادا تفرحوا. واللي هي مغمومه، واللي هي باكيه، واللي هي شاكيه، واللي هي كتقول لك واش كاين شي خير ولا ما كاينش، وانا نتسنى فالي، غادي يكون الفرج. موالين الشمعة الصفراء ميرا غادا تقلب عندكم الموجه ان شاء الله بالخير وبالتيسير، وغادي تفرحوا. موالين الشمعة الصفراء غادي يكون عندكم فرج كبير وفرحه كبيرة والخير والتيسير، وما تخافوش وما تقلقوش. وديروا شميعه ديال ميرا، حطوها مع ديال سيدي حمو، ديروها بالخميس بالليل، وديري حداها شوية العود ديال القماري، وديروا شوية الحنة فيها شوية المزهر، وبخروا الدار بخور زين عود القماري، وربي غادي ينصركم وغادي تتوصلوا داكشي. الغضب غيتحيد، المشاكل غتحيد. ميرا واقفة وسيدي حمو واقف، ومرحبا برجال الله اجمعين، كلهم المحلة واقفين. غادي يكون خير وما تهزوش الهم، الفرج كاين وغتكونوا فرحانين بجاه الله ورسول الله، ونطلب الله يفاجئها عليكم. ومع السلامة عليكم. تشجيعات، الله يطول عمركم، مع السلامة عليكم.